رقم تي في. لا يبدو أن الأمور بخير بين شركة أبل ومحلات صيانة هواتف الآيفون، خاصة بعد قرار الشركة الأخير حول تفكيك وصيانة شاشة آيفون 13 الجديد. تقرير جديد من موقع الصيانة الشهير iFixit كشف أن أبل ستقوم بتعطيل تقنية فيس آي دي بالكامل على آيفون 13 عند محاولة إصلاح الشاشة لدى مركز دعم فني خارجي، وبالتالي لن يستطيع المستهلك أن يوثق الدفع ببصمة الوجه أو فتح القفل أو أي ميزة أخرى من المميزات التي تعمل حصريا مع تقنية التحقق من الوجه. هذا الخبر مؤذن جدا لأصحاب محلات الصيانة، فهو بمعنى أو بآخر احتكار من الشركة لصيانة الهاتف، خاصة وأن تكلفة هذه الأجهزة أعلى من أجهزة أندرويد الذكية من حيث الصيانة. ومعروف لدى خبراء صيانة آيفون أن الشاشة هي الجزء الأكثر تعرضا للعطل في أجهزة أبل، وبعد هذا التحديث سيكون من الصعب للغاية إن لم يكن من المستحيل أن تعمل محلات الصيانة على إصلاح شاشات آيفون 13. وهنا يمكن حصرا للفنيين المعتمدين من شركة أبل والذين يتمتعون بإمكانية الوصول إلى برنامج أبل سيرفيس تول كيت 2 عمل شاشات جديدة عن طريق تسجيل الصيانة في خوادم أبل السحابية ومزامنة الأرقام التسلسلية للهاتف والشاشة، ويمنح ذلك أبل القدرة على الموافقة على كل إصلاح أو رفضه. وقام موقع iFixit باختبار آيفون 13 على تحديثات iOS 15 و iOS 15.1 لتأكيد النتائج التي توصل إليها. وقال الموقع إن آيفون 13 يقوم بتعطيل وظائف فيس آي دي تماما عند استبدال الشاشة. ليس هذا فحسب، بل أيضا وصف الموقع عملية تبديل الشاشة بالمعقدة، ولكن ثمة أمل للمستخدمين ومحل الصيانة أن تقوم أبل بتعديل هذا الإجراء من خلال تحديث قادم لنظام التشغيل iOS مثل ما فعلت العام الماضي.